مساء الخير نعيمة. مساء النور اسماعيل. قولي لي نعيمة، ما شفتيش ولا الوردة؟ وردة راهي اسمها نقول وردة راهي في قاعة التحرير مع مراد. مع مرات. صح، يعطيك الصحة. الله يسلمك. هاي سلامة. الله يسلمك. السلام عليكم جماعة، صباح الخير. وعليكم السلام. ربي يسمعك. وقيلا جيت في وقتي. شوفي وردة، حتى أنا يسحقيتك. اقعد راني انا وورد نخمو في حصه بالمناسبه، بصح ماشي كيما الحصص اللي فاتت. هاد المره عندي فكره واحده اخرى. شو يشبرك اللي عندك نفس الفكرة اللي عندي أنا تانيك. نقول لكم من الأحسن لو كان نخدموها كامل مع بعض، هكذا تتكمل الفكرة والنظرة حتى نعطوا لها حقها كيما يلزم الحال. هاما لا يا جماعة، هاني قعدت. هيا قولوا لي واش راكم حابين تخدموا؟ بصح وردة، نشوف قولي لي واش راه كم مكرفص؟ يعني لهالدرجة راكي تخمي وتبدعي ولا كيفاه؟ اسكت برك، لقيتها حايرة كامل كيفاش تبدا. راكم تسمعوا معايا في صوت عصام سعودي، راني من الصباح وانا نسمع فيه. قد ما سمعت قد ما جاوني افكار كبيره وانا اللي وهنا اللي لقيتوني حايره. وعلاش حايرة يا وردة علاش؟ زعيم كيما عصام سعودي حتى واش تكتبي عليه؟ راك قلتها، الزعيم هو والصحفيين والتقنيين اللي كانوا في هذيك الفترة. صح، قد ما نوفيهم وقد ما نهضروا عليهم ربما ما راحش نعطوا لهم حقهم. يعطيك الصمر، هنا اللي لقيتني حايره. وعلى هذيك اللي قلت لك يا اسماعيل جيت في وقتك حتى تساعدني وتنورني، لا خاطرش القلم تاعي عجز وخفت ما نعطيهمش حقهم وما نتكلمش عليهم كما يجب. هادو هما اللي كانوا يشعلوا لهيب الثوره بصوتهم وبارادتهم وبعزيمتهم وبشجاعتهم، قدروا يحركوا امه بحالها. يا وردة، على حسب ما فهمت من كلامك حبيتي تتكلمي وتعطي نظرة الصحفيين تاع دركا على عمل ومواقف صحفيين انذاك. قصدي الفرق بيننا وبين الصحفيين اللي كانوا في هذيك الفترة. لا هو ماشي فرق، هو عمل صحفي، هو عمل نبيل وأداء رسالة نبيلة وهادفة. لكن حبيت نهضر وتكون عندي نظرة قيمة وواسعة عليهم وعلى عمل الإذاعي ودور الإذاعة آنذاك في تحقيق النصر. أنا كل ما نسمع صوت عصام سعودي، هذاك الصوت المميز اللي فيه نبرة الكفاح، تحس نبرة للحماس، نبقى نتعجب كيفاش كان يدير هو وبقية الصحفيين والتقنيين في ظل نقص الإمكانيات من جهة وفي ظل تغيير المكان في كل مرة. سبحان الله، كانت عندهم واحدة العزيمة قد ما نهضروا عليها ما نقدروش نوفوها. سبحان الله. تعرفي وردة، المستعمر انذاك منع عن كل الجزائريين شراء راديو. يعني لو اي بيت يلقاو فيه راديو ربما يقتلوهم. وهذا يعبر أن صوت العمالقة للإذاعة السرية كان عندها صدى كبير وتأثير قوي دوخ المستعمر، مما خلى الاستعمار يقنبل في كل مرة في ذاك الوقت المكان اللي يترصدوا منه البث الإذاعي للثورة. أنا نقول لكم الصح، الصحفيين والتقنيين وجميع اللي كان يعمل بكل روح وطنية أنا نعتبرهم رمز للوطنية، ولأنهم رفعوا التحدي رغم نقص خبرتهم والإمكانيات اللي كانت عندهم. إذاعة الجزائر الحرة المكافحة فرضت نفسها إبان الاستعمار، وهذه الإذاعة كانت سلاح فعال بالنسبة للمجاهدين. ومن خلالها يا وردة تم التعرف على القضية الجزائرية عبر العالم، وزعزعت ثقة المستعمر في القدرة ديالو على الوقوف ضد الثورة. هذا كله هو الإيمان بالقضية، هو الحصول على الاستقلال مهما كان الثمن. والجزائريين منذ القدم معروفين بالحماس وقوة العزيمة. من أجل الجزائر تصنع المعجزات. على هديك يا اسماعيل ويا مراد، كل واحد فينا عنده سلاح قوي اللي هو القلم، وبهذا القلم نكتب غير اللي فيه الصلاح للوطن وخير البلاد. احنا لابد ان نكون قدوة كما كانوا اللي قبلنا وصنعوا الحدث. احنا بينا نواصلوا رسالة الصحفيين النبلاء اللي بيهم زاد الحماس واللي بيهم الشعب زاد تشجع وحط اليد في اليد وحرر هذا الوطن العزيز.
أما لا يا وردة الآن تقريبا راك عملتي حصة وافية على خوتنا الأبطال. أنا والله لما نسمع الرسائل اللي كانت تبث بصوت الصحفيين نحس وكأني معاهم، نحس صلة كبيرة تربطني بهم وبأرض الوطن، تربطني بخالتي في الجزائر. الجزائر بلادنا، الجزائر شرفنا وعرضنا، هذه الأرض الطيبة اللي ريحتها تسوى الدنيا وما فيها. هي أرض ضحوا من أجلها 1.5 مليون شهيد. وذكرى 28 أكتوبر هي الذكرى اللي تفكرنا بكل ما هو أصيل وجميل لبلادنا، تذكرني صح بحب الوطن. والشيء اللي كان يميز صوت عيسى مسعودي هو نبرات صوته الثورية، كلماته القوية النابعة من القلب. بوركت، والله غير عندك الحق. يا خوتي قلم الصحفي سلاح ذو حدين، يا إما يكون مساهم في بناء الوطن وترقيته، أو يكون سلاح هدام وسبب في تخريبه وتحطيم بنيته. على هذيك اللي لازم الصحفي يكون يمتاز بالروح الوطنية ويحب كل ما هو خير للبلاد، ويكون هو المساهم الأول في بناء بلده بقلمه النزيح. ومهمتنا هي مهمة راقية رغم أنها صعيبة ومحفوفة بالمخاطر، إلا أنها بذات الوقت مهمة نبيلة. الصحفيين والتقنيين اللي رفعوا التحدي وحققوا النجاح والانتصار أثناء الثورة كانوا يمتازون بالبساطة وقوة الصبر والمثابرة، وهذا اللي خلاهم يكسبوا ثقة الشعب الجزائري ويكون النصر هو الهدف. وهذا الشيء نتمناه أنايا، أنني نكون صحفية ناجحة ولي دور كبير في المجتمع. هذه المهنة يا إسماعيل يا خويا أمانة لازم نأديها على خير وجه، وبالنسبة لي تعتبر شرف عظيم. ومن هنا يجب علينا الكل نقف وقفة احترام وإجلال لخوتنا الصحفيين اللي قدموا الكثير والكثير لهذا الوطن العزيز من خلال هذه المهنة. أولهم الصحفيين اللي أسسوا الإذاعة السرية. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. وعاشت الجزائر. تحيا الجزائر. شارك في التمثيل تهانينا لكل عمال الإذاعة بمناسبة 28 أكتوبر. سماح عقلة. بالمناسبة نترحم على كل صحفيي المؤسسة، ونترحم على كل من فقدتهم الساحة. سمير عيشون. وبهذه المناسبة العظيمة تحياتي لجميع الزملاء. هذه مخرجة ومؤلفة المسرح سهيلة سلمان. تقبلوا تحيات مراد زيروني وتحياتي لكل الزملاء عبر كل القنوات الإذاعية.